السلام عليكم. أنت نور الله فجرا جد بعد العسر يسرا إننا عليك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوزان حيا أنت للعينين ويا يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت نور الوجدان حيا أنت للعينين ويا يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. السلام عليكم.